بدك معجنات يعني ولا شو بدك؟ جعباني والله بدي هيك شيء. طيب يلا نقي. شو ما عندك؟ كان جعباني كثير خراب اسبوع. شو عدس في؟ ايه في يالنجي. يالنجي. لا امبارح هيك جعباني هيك هيشيش يمكن صح؟ هيشيش؟ ايه؟ واللي جنبه شيش وقشقوان. شو هيك رأيك؟ كأنه مع البينو. اي والله طيبة. جيبي. اي شو والله انا بدي اكل، عم بده؟ شو تاكل؟ شو تاكل؟ في هيك شيء. جيبي لي معك. يلا جيبي له معك. وانت؟ انا هلا ما بدي اكل مكان ثاني. يا الله شو حلو صوت الاذان. تابع ميلا وسيلة على اليوتيوب. عن جد؟ اهلا وسهلا. يلا اعطيني انا شو فيهم للبنات. ميلا شو فيها؟ مرحبا. قديش؟ 40؟ يلا يا شوي خليكم معي. طلع 40. تفضل. شكرا. يلا صورتوا؟ يلا خدي. ميمو معلش. سيد ميلا؟ مي؟ مي، يلا حنجيب مي. ميلا خلصي لي الايس كريم تبعك عشان تحملي كوكي. يلا روح نجيب مي. انا شو احمل؟ انا رايح اشوف شو وضع، انا رايح اشوف شو وضع الشاورما. مبين معي طيبة مو طيبة، طيبة مو طيبة. تعالوا نشوف. والله شكلها طيبة. تعالوا نجربها، نجربها نشوف سندوتش شاورما. شو؟ مي؟ ايه مي مي مي. يلا اجيب لك مي. يلا وين في مي؟ هو في مي. معلش وحدة مي لو سمحت. شو جبتي؟ جبت يلا عمورة. اه العمورة. الشكل عن جد بشهي. شكلها طيب. ايه والله. انا نحن ما بدنا ننتقل، انا ما بدنا ننتقل، ايه بس هيك شوي صغيرة على الخفيف. هي اسمها chicken piccata. لا شي لتذوقي. مش عبالنا ندوق. هاتي نشوف. لسه ما بين من اول طعمه. خدي خدي راحتك، انا وصيت على شاورما، هلا بدوق، بدي اكل شاورما. طيبة. طيبة؟ صحة وانا. خبزة طيبة. لا سندويش هيك بدي اكلها وامشي. انت مرة مساوي لنا هيك شيء صح؟ كانت قريبة عليها. لا بدنا. وسيلة هون كثير. عن جد ما توقعت. جيش ميلا وسيلة هون كثير كبير. ايه دخيل قلبهم كلياتهم، الله يحميهم. وين سندويشتي؟ سندويشتي سندويشتي. شلون صرتي بنصها طيبة؟ عن جد رائعة كثير. ما بدك تاكل سي؟ لا ابدا. بينوا مكوناتها، دجاج كأنه فليفلة وشيدر. والجبنة عاملة. انتوا بتشوفوا الخبزة هيك بس هي طرية بطراوة مو طبيعية. ما هو انا كنت مشان خبزتها يعني. صحة وانا يا عمري. لك وين سندويشة الشاورما ما كانت تخلص؟ لسه عم يساووها. هلا من زمان كان في محل او محلين بسوريا بيبيعوا خراطيش شاورما، اللي هي يعني سندويشه بس تكون صغيرة كثير هالقد. بس هلا شايفك، هلا بعد ما رجعت بعد فترة شايف الموضوع كثير دارج هون، انه اغلب المحلات صار عم تساوي خراطيش خراطيش هيك صغار صغار، فكنت مستغرب والله انا. مي بس شو بدك؟ لهذا وهذا المحل لبعض، هذاك المحل وهذا المحل اثنين مع بعض. روكسي ببيع بروستد، ببيع مشوي، هونيك ببيعوا بيتزا، هونيك ببيعوا برجر، كثير محلات. هونيك مطعم شاملنا. هاي أمية، أمية كبير، أمية عنده كل شيء. خلصت؟ يلا. شكرا يا حبيبي. هاي سندويشتي انا اللي بحبها، هاي سندويشتي اللي بحبها انا. خدي اول لقمة طيبة انت دوقيها. شو اسمه مسروح ما؟ ايه اللي بيعطيكي اول لقمة من سندويشة الشاورما قديش بيكون بحبك. كثير. يلا. واحد اثنين، يحرق تمي هلا. روحتي لي اول لقمة، هي اول لقمة اطيب لقمة، بس يلا. يعني بعطيها 50%. ما حبيتها. عن جد؟ مو طيبة. بس انا اول لما ما حبيتها. نروح على مطعم ثاني ندوق. تجربة سيئة لا تعاد، لأن أنا توقعت إنه محل، أي محل شاورما أنا بساوي سندويشة طيبة، بس لا ما حبيته بالمرة. بس شو ساوى؟ أعطاني دافع إني أروح أكتشف سندويشة شاورما طيبة. معروفة سوريا بالشاورما السورية، بس مو كل محل بيتاكل عنده يعني بشكل عام. فهلا حنروح رحلة البحث على شاورما طيبة. انت بدي آكل شاورما طيبة، أنا جعبالي شاورما طيبة. من امبارح جعبالك. من امبارح، من صار لي كل يوم، من أول ما أجيت على سوريا لهلا ما أكلت غير شاورما لحمة طيبة، بس الدجاج ما لقيتها طيبة لهلا. لهلا ما لقيت محل يعني، أو ما رحت. كان عندي اللحمة أطيب من الدجاج، بس هلا بدي أدور على محل شاورما طيبة. هلا نستعين بصديق، بدي لرفقاتي كلياتهم بسألهم انه أطيب محل ونروح عليه. يلا جايز، صحة وهنا، ما خلصتوا؟ شو صار؟ والله؟ شوفوا شو عاملة هون. مثل ما أنا بعمل هيك. فاتحة رجليها. يلا جايز. نايمة. يلا شو عم تاكلوا؟ منسف فيها سندويشة. سندويشة بس سندويشة يعني كبيرة؟ على أساس عم تعمل سناك بس. لا أنا ما بعرف هون. أنا ما شبعت حالي. يعني أكلت نص السندويشة، بس ما بدي أحكي قدامه للزلمة، أكلت نص السندويشة ونص السندويشة الثاني كبيته. بس لأنه هو وراي مشان ما يسمعني. لا ماما مو معنا، لقيناها بالصدفة ماشيين. هي نازلة معنا، بس نحن نزلنا قبلها بكثير، وهي بعدين لحقتنا. على وقتها ما كان في حجوزات أبدا، فهي لحقتنا. قام شفناها بالصدفة بسوق الحمدية، ف ايه الحمد لله. ولا نازلين معها كمان هلا بعد شوي، عم نستناها لتجي لهون، كان عندها موعد دكتور وبعدين نازلين معها. طيب هلا خلصنا، عم نشوف المحلات هون كأنه كلياتهم kids area. شفت هدول الالعاب؟ ايه هون هدول بيعملوهم صناعة handmade. ايه كلياتهم بالخيط. شايفين هون بفوتوا بيلعبوا الاولاد، بتتركوهم بتنزلوا بتتسوقوا بترجعوا بتاخذوهم. ايه لوين؟ قاعدين هون؟ ايه شو رأيك؟ يلا قاعدين. روح. يعطوك حمرا؟ روح لنشوف تعدوا؟ لا نحن مو معكم. شو بدك تطلعي فيها؟ الميلا تطلع بهاي، وانتي تعال نشوف اذا بطلعك. لا يلا نشوف لك اذا بطلعك انتي ولا لا. شو العمر؟ من اي عمر؟ ما يخاف. قال بيطلعها بس ما بصير تخاف. تطلعي؟ يعني ما بقدر يوقفها. لا تخلص بتوقف تنزلي. شو؟ ما فيها شيء، خلصت 5 دقايق. شو؟ تطلعوا؟ تطلع عمورة؟ يلا 3 فوتوا. بدك تطلعي معهم؟ اطلعي؟ يلا اطلعوا، يلا مرقوا، مرقي، روحي، يلا روحوا. لا مستحيل اقدر امسكهم كثير هنيك. قام رأيي بلالك يا تطلع انت. تطلعي؟ مشان ما تخاف، انا خايفة عليها. طيب يلا روح، ما بتخوف، خفيفة.